الكل يعرف قصة توماس أديسون ومحاولته 10,000 مرة لاختراع الكهرباء، لكن هل سمعت بقصة إدوين سي بارنز شريك توماس أديسون؟ السلام عليكم، معكم أصيل، وهدفي في هذه القناة هو تلخيص كتب زيادة الإنتاجية وتطوير الذات. فإذا كنت جديد في هذه القناة يسعدني اشتراكك معي. كتابنا في هذا اليوم اسمه فكر تصبح غنيا للكاتب نابوليون هيل، وهذا الكتاب يعتبر من أكثر الكتب مبيعا في مجال تطوير الذات. وفي أحد الأيام قرر إدوين أن يكون شريك توماس أديسون، لكن كانت تواجهه بعض الصعوبات أو التحديات، ومنها بعد منطقة توماس أديسون عن منطقته، والسبب الثاني عدم معرفته بتوماس شخصيا، والسبب الثالث حالته المادية. أتوقع الأسباب هذه كافية بأن تخليه يلغي فكرته ويكمل حياته طبيعي، لكن إدوين أخذ قطار خاص بنقل بضائع إلى منطقة توماس أديسون، وراح إلى مكان عمل توماس أديسون وقدم نفسه كشريك لتوماس أديسون. في الفرصة الأولى أو المحاولة الأولى لم يحصل إدوين على الشراكة، ولكن حصل على وظيفة براتب جدا بسيط في مكان عمل توماس أديسون، والوظيفة هذه إدوين يشوفها كفرصة لتحقيق أهدافه. شهور وسنين عدت ولا في نتيجة. في الفترة هذه إدوين ما كان يقول نفسه خليني أشوف وظيفة ثانية براتب أفضل أو إني أرجع إلى منطقتي. مع مرور الوقت إصراره وعزيمته على تحقيق أهدافه يزيد. علماء النفس يقولون لما الشخص يكون جدا راغب في شيء معين فإن الرغبة هذه تبان على مظهره، وفعلا إدوين كان مصمم جدا على تحقيق أهدافه. كان يقول أنا موجود في المنطقة هذه لسبب واحد، وكان يقول وأنا بوصل للهدف هذا حتى لو أخذ باقي حياتي. وفي أحد الأيام توماس أديسون انتهى من تعديل جهاز للمكتب. توماس أديسون عرض الجهاز هذا لفريق قسم المبيعات، لكن ما كانوا متحمسين لبيع الجهاز. كانوا يشوفون أن الجهاز هذا ما راح ينباع إلا بعد جهد وتعب كبير. إدوين كان يشوفها فرصة، وكان عارف مقدرته على بيع الجهاز، وفعلا أخذ عينات وباعها بشكل ناجح. وبعد نجاح ببيع العينات إدوين حصل على صلاحية ببيع الجهاز في جميع مناطق البلد. ومن هنا بدأت الشراكة، والشراكة امتدت ل30 سنة. لو تلاحظون إدوين ما كانت عنده القدرة المادية أو المعرفة الشخصية لتوماس لبدء الشراكة معه. كل اللي كان معاه هو حاجتين فقط، الأولى هي معرفته بهدفه، الثانية هي الرغبة الملحة في تحقيق أهدافه. وهذا أول شيء يتكلم عليه الكاتب في هذا الكتاب، واللي هو الرغبة الملحة أو burning desire. إدوين ما كان عنده أمل أو أمنية، كانت عنده رغبة ملحة مصر على تحقيقها. الكاتب يقول الرغبة الملحة هي نقطة البداية لكل النجاحات. تكلم الكاتب في أحد الفصول عن المعرفة، وقسمها إلى نوعين من المعرفة: المعرفة العامة والمعرفة الخاصة أو المعرفة المتخصصة. كثير مننا مؤمن بأن المعرفة هي القوة. المعرفة لا يمكن أن تكون قوة فعلية إلا إذا وضعت في خطة معينة موجهة لتحقيق هدف معين. داربي في أحد الأيام قرر الذهاب لأحد المناطق للبحث عن الذهب، وفعلا ذهب للمنطقة وبدأ في الحفر، وبعد أسابيع من الحفر اكتشف خام الذهب. لكن في ذاك الوقت ما كانت عنده الآلة اللي ممكن يستخدمها لاستخراج الذهب من المنجم. رجع لمنطقته وجمع مبلغ من المال لشراء الآلة، وبعد شراء الآلة بدأ الحفر. وأول شاحنة تروح للمصهر رجعت بخبر عظيم: اكتشفوا أن منجمهم يعتبر الأكبر في ولاية كولورادو. شاحنة تروح من المنجم وشاحنة ترجع للمنجم، وربح داربي ربح كبير من المنجم. لكن في أحد الأيام الذهب خلص. كل يأس حفروا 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 لكن من غير نتيجة. قفل داربي المشروع وباع الآلة لشخص متسول. الكاتب يقول أغلب المتسولين أغبياء، لكن ليس هذا الشخص. وفي أحد الأيام سأل هذا المتسول مهندس استخراج معادن على وجود الذهب في هذه المنطقة. المهندس سوى حساباته واكتشف أن المشروع فشل بسبب أخطاء في خطوط الحفر. وفقا لحساباته فإن الذهب بيكون على بعد 3 أقدام من مكان حفرهم. في مقولة تقول اقرأ شيء من كل شيء واقرأ كل شيء عن شيء. المقولة هذه تبين الموازنة بين المعرفة العامة والمعرفة المتخصصة. داربي ممكن كانت عنده المعرفة العامة والمتخصصة لكن بشكل سطحي، لكن المتسول ما كانت عنده المعرفة المتخصصة لكن عرف كيف يحصل عليها. دراسة تمت على 25,000 شخص مروا بمرحلة الفشل، وكانت عدم اتخاذ القرار هي أحد الأسباب الرئيسية للفشل. الكاتب بين أن المماطلة هي عدو اتخاذ القرارات، وأن الجميع لازم يتغلب على هذه السمة. تحليل آخر للناس أثرياء اكتشفوا أن الناس هذولي عندهم عادة في سرعة اتخاذ القرار
وبطء في التعديل إذا احتاجوا التعديل. والناس اللي ما وصلت للثراء كانت عندهم عكس عادات الأثرياء، واللي هي بطء في اتخاذ القرار وسرعة التغيير. عشان توصل للثراء لازم تكون عندك خطة محددة مستندة على رغبات ملحة تنفذ بالمثابرة والمواصلة. ذكر الكاتب بعض الطرق لتطوير روح المثابرة، ومنها هدف محدد معزز برغبة ملحة، وجود خطة محددة بحيث يمكن تنفيذها بشكل مستمر، انك تكون عقلية ما تتأثر بالاشياء السلبية حولك. الطرق هذه اكيد انها بتساعدك في الوصول لاهدافك، الا اذا كان عندك العدو الاول للوصول لهذه الاهداف، واللي هو الخوف. نابليون يقول عدم اتخاذ القرارات هي نبتة الخوف. عدم اتخاذ القرارات او التردد يتحول الى شك، والخوف هو مزيج من هذه المشاعر. بين الكاتب انواع الخوف، واولها الخوف من الفقر. الغنى والفقر لا يمكن ان يجتمعون، الفقر له طريق والغنى له طريق اخر معاكس، فاذا كنت تبغى الثراء لازم ما تتقبل او ترفض اي حالة ممكن تودي الى الفقر. ذكر الكاتب بعض علامات الخوف واهمها اللامبالاة. بعض الاشخاص ممكن يفسرها بنقص في الطموح او الرغبة في تحمل الفقر. والنوع الثاني هو عدم اتخاذ القرارات او عادة السماح للناس باتخاذ القرارات بدلا عنك. والنوع الثاني من الخوف هو الخوف من انتقادات الآخرين. من علامات الخوف من انتقادات الآخرين نقص في الطموح أو ضعف الشخصية. لازم تعرف أن الخوف مهما كان نوعه هي حالة عقلية، كل شخص فينا مسؤول عن صناعتها في ذاته، والمشكلة أن وجودها بشكل مبالغ يدمر الخيال ويقتل الاعتماد على الذات. نيلسون مانديلا يقول أنا تعلمت أن الشجاعة ليست غياب الخوف، ولكن المقدرة على السيطرة عليه. سيطر على خوفك، تسيطر على حياتك ومستقبلك وأهدافك. وفي نهاية الحلقة أتمنى أنكم استفدتم من هذا الملخص، وأتمنى أنكم تبينوا لي في التعليقات إيش هي رغباتكم وأهدافكم، وإيش هي مخاوفكم إن وجدت. وهذا اللي عندي، وعسى الله يسعدنا ويرضى عننا جميع دنيا وآخرة. سلام عليكم.